بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله كان توابا رحيما. إن الله كان غفورا رحيما. إن الله كان عفوا قديرا. إن الله كان سميعا بصيرا. إن الله كان عليما حكيما. إن الله كان عليكم رقيبا. يا رزاق يا الله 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 يا وهاب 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 يا الله. الله أكبر يا رزاق يا عليم يا لطيف يا مجيب. الله أكبر يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر. الله أكبر يا قهار يا سلام يا عزيز يا مؤمن. الله أكبر يا عزيز يا جبار يا قهار يا مصور. يا غني يا الله فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا وهاب يا الله وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا رافع يا الله واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا قوي يا الله وارحمنا فإنك خير الرازقين. يا مسبب الأسباب يا رفيع الدرجات يا مجيب الدعوات. يا ولي الحسنات يا غافر الخطيئات. يا محيي الأموات يا ضاعف الحسنات يا دافع. يا رؤوف يا وتر يا مغيث يا مجيب يا حبيب. يا منيب يا رقيب يا معيد يا حافظ يا قابض. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات
والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. إن الله كان توابا رحيما. إن الله كان غفورا رحيما. إن الله كان عفوا قديرا. إن الله كان سميعا بصيرا. إن الله كان عليما حكيما. إن الله كان عليكم رقيبا. يا رزاق يا الله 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 يا وهاب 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 يا الله. الله أكبر يا رزاق يا عليم يا لطيف يا مجيب. الله أكبر يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر. الله أكبر يا قهار يا سلام يا عزيز يا مؤمن. الله أكبر يا عزيز يا جبار يا قهار يا مصور. يا غني يا الله فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا وهاب يا الله وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا رافع يا الله واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا قوي يا الله وارحمنا فإنك خير الرازقين. يا مسبب الأسباب يا رفيع الدرجات يا مجيب الدعوات. يا ولي الحسنات يا غافر الخطيئات. يا محيي الأموات يا ضاعف الحسنات يا دافع. يا رؤوف يا وتر يا مغيث يا مجيب يا حبيب. يا منيب يا رقيب يا معيد يا حافظ يا قابض. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته.
اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته